السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايه لكم النهارده بطبق تاني من اختراعي. انتوا عارفين انا خلاص لو متابعيني خلاص انتوا عارفين انا ما بحرمش. اوكي، جايه لكم النهارده بوصفة بجد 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 احلى من بتاعة المطاعم. مكرونة كريمي بالفراخ، ومش محتاجة الفراخ نقع، ومش محتاجة تتبل وتتنقع قبلها بساعات، وتحدي احلى من بتاعة المطاعم. بجد كانت في منتهى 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 الجمال، ومخدومة ومحطوط فيها الأكل، المكونات مكونات نظيفة، ومكونات ما فيهاش أي حاجة مش طبيعية. بجد أنصحكم إن انتوا تجربوها، وبأمانة وبأمانة لو ما جربتوهاش بصراحة بصراحة هيفوتكم كتير قوي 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 قوي. خلينا نبتدي ونشوف هنعمل ايه. أول حاجة هنبتدي بيها زي اي مكرونه طبيعيه في العالم، هنجيب مكرونه سباجيتي، هنحط لها ميه وملح ونسلقها عادي جدا. انا الوصفه دي انا عاملاها تاكل حوالي 7 يا جماعه. اوكي، لان انا كان عندي عزومه وكده. انتوا تقدروا تقللوا. حطيت انا كيس ونص، وخدت من ميه سلق المكرونه كوبايه ميه. وهنا كيلو فراخ قطعته، صدور فراخ تمام، وبصلايه قطعتها. سلقنا المكرونه، قطعنا في صدور فراخ، وقطعنا بصلايه. وهاجي هنا في حله النيوتري كوك، لو عايزين انتوا تستخدموا الحله العاديه، انا بس علشان انجز. وهقوم ماسكه على برنامج السوتيه، وهقوم مقليه البصلايه بس لحد ما تدبل. على بال ما البصلايه تدبل، هجيب فص حبهان اللي هو هيل، وهدقه عشان اطلع الحبوب اللي فيه وتبقى مطحونه. اوكي، عشان ما تضايقنيش، لان انا ما كانش عندي حبهان مطحون. وتقريبا نص معلقه جنزبيل بودره. حطيت الفراخ تتشوح بعد ما البصلايه دبلت، وحطيت عليها الجنزبيل والهيل، وطبعا ملح وفلفل. اوكي، وبشوحهم مع بعض زي ما انتوا شايفين كده لحد ما تتغير لونها، واقوم قافله عليها واحطها في حله الضغط بس 10 دقايق، ومش محتاجين منها اكتر من كده. اوكي، بعد كده هقوم جايبه تقريبا نص كوبايه زيتون مخلي من البذر، هقطعه، وفص ثوم. هبتدي بالزيتون، ممكن زيتون اسود، ممكن زيتون اخضر، اللي انتوا عايزينه. انا اللي كان بدون بذر عندي ساعتها الزيتون الاخضر. قطعته تقطيع خشن، وبعد كده هقطع عندي فص الثوم. الموضوع سهل، وعلى فكره تقدروا تغيروا في المقادير زي ما انتوا عايزين. وهنا دي طماطم، اللي هي سان درايد توميتوز، اللي هي طماطم مجففه. انا حطيتها في زيت زيتون لانها كان محطوط عليها ملح، شطفتها. حطيتها في زيت زيتون، وقطعت معاها توم شرايح. تمام، هطلع هنا كميه. وعلى فكره دي فعلا هتاخد الاكله بتاعتكم والطعم بتاع الاكله في حته تانية خالص. يعني فعلا انصحكم تجيبوها للوصفه دي. مش عايزين تجيبوها ممكن، بس بجد هتغير في الطعم وهتاخده في مكان تاني تماما. هبتدي بقى، هجيب هنا عندي، تاخدوا الكميه اللي انتوا عايزينها. انا خدت حوالي يعني بنتكلم في حوالي 6 قطع تقريبا، من 5 ل6 قطع. وهقطعهم قطع خشن برضو، علشان انا بحب يا جماعه لما اجي اكل الاكله استطعم مكوناتها. في اكلات كده بيبقى التكستشر بتاعها او الملمس بتاعها تستطعمي كل حاجه فيها لوحدها، وفي حاجات تتمزج مع بعض، تتهرس مع بعض. دي من الحاجات اللي بتبقى حلوه لما تدوقوا كل حاجه لوحدها مع بعض في الاخر، بتدي كده سيمفونيه جميله. هقطع عندي الطماطم، وانا هنا ما بحبش بصراحه ان انا اهدر اكل. جبت الزيت اللي كان واقع من الطماطم، اللي كان على البورد بتاع التقطيع، لوحة التقطيع، ونزلته زي ما انتوا شايفين ببواقي الطماطم وببواقي الثوم. على فكرة ده طعمه في منتهى الجمال. ده من احلى الحاجات اللي ممكن تاكلوها. انتوا ممكن تاكلوه بعيش حاف، بجد جميل. وطبعا فيها حفظ للنعمة عشان البركة تعم في بيوتنا ان شاء الله يا رب. هبتدي اول حاجة في الزيت بتاع الطماطم، وشايفين اللي هي التومية اللي هي الصفرة دي كانت من اللي في الطماطم. اول حاجة هقلي فص الثوم، ولحد ما يبتدي ياخد لون ذهبي، ما تخليهوش يغمق. هم حطوا عليها الزيتون، قلوها كده بس تحسوا ان الرطوبة خفت من الزيتون شوية. بعد كده حطوا الطماطم، قلوه كله، قلبوه تقلبتين في الزيت. بعد كده هتقوموا جايبين الفراخ اللي اتعملت بميتها بشوربتها، علشان انا عايزة الشوربة دي لانها مهمة جدا عندي في الوصفة بتاعت المكرونة. وهقوم جاية حط عليها كوباية حليب. انا ابتديت بالحليب مع انها مكرونة كريمي، علشان انا بصراحة ما حبيتش ان انا اطلق العنان لنفسي وانا بحط كريمة، عشان تبقى الدنيا هادية شوية. هحط كوباية حليب، وبعد كده هحط كريمة. حطيت تقريبا كوبايتين كريمة. اوكي، تقدروا تزودوا تقدروا تقللوا على حسب انتوا عايزين كمية الصلصة في المكرونة قد ايه. بعد كده علشان بقى الدنيا كلها تمسك في بعض، حطيت الكوباية بتاعت اللي فيها النشا بتاعت مية سلق المكرونة.
في هنا حاجة انا عايزة اقولكم عليها مهمة جدا. انتوا لو لاحظتوا انا ما حطيتش ملح غير بس على الفراخ، مش هحط ملح تاني. انتوا حطوا الملح الكافي للفراخ وبس وخلاص. والاعشاب اللي انا كنت بحطها دي تقدروا تحطوا اوريجانو، دي خلطة اعشاب، اوريجانو وثوم مجفف وبصل مجفف وريحان. تقدروا تحطوا اوريجانو بس، او تقدروا تحطوا اوريجانو وثوم وبصل باودر لو عندكم. اوكي. وهنا ابتديت انا ازود، لان هي زي ما قلت لكم هي يعني تاني ادابتبل، تقدروا تكيفوها براحتكم. وغليت شويه زودت هنا الاعشاب، لان بصراحه دي كان طعمها حلو جدا يعني. وبرده من الحاجات اللي انصحكم جدا ان انتوا تحطوها هي والطماطم المجففه. هيغلى شويه اللي هو الخليط لحد ما يوصل للكثافه اللي انتوا عايزينها، وبعد كده هتنزلوا عليها المكرونه. عندكم جبنه بارميجان حطوا جبنه بارميجان، انا ساعتها ما كانش عندي. وخلاص شكرا، خلصت الوصفه. ايه رايكم؟ والله في منتهى الجمال. بس اخدها بقى سيرفيسها لكم واوريكم شكلها هيبقى عامل ازاي. وبجد بجد بجد جربوها، ولو جربتوها قولوا لي رايكم فيها كان ايه. هنا طبعا انا عملتها لان كميه المكرونه كانت كبيره، فالصلصه ما كانتش كتير. تقدروا تقللوا كميه المكرونه وتحطوا نفس مقادير الصلصه، تكتفوا بكيس واحد فتطلع عندكم احسن. وهنا بقى سأسكت احتراما وتقديرا وتعزيزا وإجلالا لهذا الجميل، وروائح كأنها السحر الحلال. أتمنى أن وصفة النهاردة تكون عجبتكم، وشكرا لكل واحد بيتابعني وبيشوفني وبيعمل لي لايك. وما تنسوش تتابعوني على الانستجرام وعلى التيك توك وكمان على الفيسبوك. واكتبوا لي في الكومنتات لو عندكم اي اسئلة، او لو في وصفات معينة عايزيننا كده نقعد نفكر فيها مع بعض ونبدلها، نغيرها، نخليها صحية اكتر، نخليها سريعة اكتر. واتمنى ان انتوا بجد بجد تجربوها لانها فعلا كانت جميلة. ولحد ما اشوفكم المرة الجاية، ربنا يجعل دايما البركة في بيوتكم ويحسن بين ايديكم، ودايما دايما سالمين في امان الله. باي باي.